رجلك ولا بابا رجلك والله. انت كم عبوة؟ انت كم عبوة؟ كم عبوة تزرعت؟ ما عندي كل شيء والله، كل شيء ما عندي. انت ما عندك كل شيء؟ روح وقف قاد، يلا يلا، ما زال اقول كل شيء ما عندي، روح قاد. وانت كم عبوة؟ والله العظيم تندعني يوم الله، ان شاء الله يموت ابوي اذا عندي شيء. قول ان شاء الله يموت ابويا. ان شاء الله يموت ابوي اذا عندي شيء. قولوا حق الخبزة ما زرعت. وحق الخبزة ما عندي وكل شيء، وحق الخبزة وحق كل قران وحق الانبياء وحق كل شيء. وانت ايش بك؟ روح قاد. وانت كم عبوة؟ عمو والله ما سويت ايد والله عمو، وحق الله ان شاء الله ابويا يموتونه، يا رب ان شاء الله ابويا يموت والله تجي ما سويت. يعني انت مو ترجع تضرب هاونات انت؟ لا والله انا شلون اضرب هاونات والله. انا عجل جثة منو جاب البارحة هذه هي المسوته؟ والله انا ما علي والله. ها دقيقة قاتل. وانت هذا لا، هذا عنده شيء، هذا عنده شيء مبين، هذا هو وهذا. والله كل شيء ما عندي والله عمو. انا ابويا انت احمد الشرطي يعرفني. منو؟ احمد الشرطي. انت ابويا شايب. احمد هذا الشرطي. انت ابويا شايب السيد كل شيء ما يسوي. ابوك ايش بيه ابوك؟ شايب السيد كل شيء ما يسوي. والله كل شيء ما عندي. والله انا والله ابويا سيد كل شيء ما يسوي. هسه انا على المكيف السيد. هسه اذا السيد يعني ما يثري بك الكهرباء، نجيب الكهرباء نجيب. والله كل شيء ما يسوي. يعني ما يثري بك الكهرباء انت؟ والله كل شيء ما يسوي، حق هذا الله. والله الله وحق هذا الله. اما والله عندي. روحوا ركض عجل، يلا تشو ركض قدام. واحد ركض، اللي يقف راح اخذه. ثلاثة اللي يقف اخذه ترى. ها مسلح مسلح مسلح. لا لا، انهزموا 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 انهزموا. يلا صورنا. يا ولد ضحك هذا يزرعون عبوات، يزرعون عبوات هذول القواوي، هطل واحد يزرعون عبوات، يوم ياكل واحد جاي يشيل البريج ويزرع عبوات. ما عليك.